Alors, salam alaikum. Toujours, on se retrouve avec une nouvelle vidéo. On va traiter aujourd'hui des informations sur tout ce qui concerne la deuxième année médecine, toujours avec des aides de docteur. Alors, c'est parti. Premièrement, je vais essayer de vous parler à le système unitaire. Je sais, Billy, le système unitaire, c'est quelque chose de nouveau pour vous. Alors, système unitaire, كاين une vidéo déjà اللي راني expliquer فيها le système unitaire bien comme il faut. L'essentiel. في la deuxième année رايحين نتكلموا ولا نقروا 5 unités d'enseignement intégré plus 2 modules. Les 5 unités, chaque unité يكون عندها une durée bien déterminée. مثلا في الكارديو-respiratoire رايح يكون عندنا 7 semaines par exemple. في الdigestif رايح يكون عندنا تاني je pense que مدونا 3 semaines. L'essentiel chaque unité ورايح يكون فيها واحد la durée bien déterminée. Plus les 2 modules. من تكملوا هاد les 5 unités, vous allez parler على les 2 modules هادوما اللي غادي نتكلم عليهم من بعد كينا. Bon, نبداو الأولى les unités. نبداو الأولى بالcardio-respiratoire. Bien sûr que, pardon. Chaque unité رايح يكون فيها bien sûr coefficient تاعها رايحة تكون 4 و les modules رايح الcoefficient تاعهم تكون 2. Bon, cardio-respiratoire chaque unité رايح يكون فيها 4 modules 4 تاع les modules. Les 4 modules هما toujours l'anatomie est présente. L'anatomie اللي رايحين نتكلموا فيها على l'anatomie du cœur ونتكلموا فيها على l'anatomie du système respiratoire. Ça veut dire tout ce qui est poumon. هذا ما غادي تشوفوا في l'anatomie. Ça veut dire c'est quelque chose اللي هي سهلة وبسيطة. فاش تحتاجوا في هاد l'unité انكم ديروا دي repères. يعني دائما تربطوا المعلومات بعضها البعض باش تنجيكم هاد l'unité سهلة وسامبل. الحاجة الدوزيام اللي رايحين الموديول الزوج اللي غادي نتكلموا عليه هو الفيزيولوجي. الفيزيولوجي سي امبورطون دائما نركز عليها هي والاناتومي كنت تشوفوا في لي فيديو السابقين. الفيزيولوجي علاش لاخاطرش رايحين ناخدو لو كور رايحين ناخدو لي بومون وفي هاد لي دو اليمون هادو لي دو زورغان نتحدثوا على كيفاش يفونكسيوني. ça veut dire لو كور تاعنا كيفاش يفونكسيوني لي بومون تاعنا كيفاش تصرى الانسبيراسيون كيفاش تصرى الاكسبيراسيون كيفاش يصراو لي زيشونج غازو كيفاش وكيفاش. في الفيزيولوجي راح يكون عندنا دي تي دي. هاد لي تي دي هادوما ما رايحينش يكونوا بريزونسيال مي رايحين يكونوا سو فورم دو بوليكوبيي سو فورم دو كور. داكوغ سو فورم دو كور. فهاد لي كور هادوما كيشغل يمدوا لكم بوليكوبيي وفي هاد البوليكوبيي هادية يكون عندكم او برانسيب لي زيليمون اللي تحتاجوهم في هذاك لو تي دي واللي لازم لكم تعرفوهم. Généralement, normalement, كاين la spirométrie ou voilà donc كاين le CG كاين la spirométrie normalement de TD l'essentiel. هذه بالنسبة للفيزيولوجي. après ça رايحين تطرقوا للهيستولوجي. في الهيستولوجي هنايا رايحين تدو كور يجي طويل شوية تتكلموا فيه على le système cardiaque, d'accord, cardiovasculaire. Ça veut dire que رايحين تدو le cœur تاعكم تدو le cœur d'un point de vue الاخر histologique كديروا un petit rappel pour l'embryologie ومن بعد كينا تروحوا les organes lymphoïdes. في les organes lymphoïdes تاخدوا la rate تاخدوا les faisceaux lymphatiques تاخدوا بزاف تاخدوا le thymus les ganglions etc. Tous les éléments constituent du système lymphatique. après ça تروحوا في الاخير تطرقوا الى لي بومون وين تحكوا عليهم d'un point de vue histologique. هذا pour le deuxième module. le troisième module. le quatrième module دائما راح يكون كاين تبادل ما بين البيوفيزيك والبيوشيمي. خطرة unité يكون فيها البيوفيزيك وخطرة unité يكون فيها البيوشيمي. essentiel cardio-respiratoire راح يكون فيها البيوفيزيك وين رايحين grosso modo تحكيو على le CG تحكيو تاني على les différentes techniques qui nous
permet d'explorer le cœur et les poumons, surtout le cœur. On a par exemple l'imagerie قال فوالا عندنا الاخر ليكو ايكو دوبلر يعني beaucoup de techniques اللي تقدروا تاكسبلوروا بهم لو كور نتاعكم. ça veut dire تعرفوا est-ce que le cœur il fonctionne bien ou non. دونك هذه هي الكارديو ريسبيراتوار. نعاود بالخف، فيها الاناتومي، فيها الفيزيولوجي، وفيها الهيستولوجي، وفيها تاني البيوفيزيك. البيوفيزيك دائما نقول باللي لي كور تاعها قصار بالبزاف. راح يكون عندنا دو كور هذا مكان وين لو بروف تاعها اكسبليكي تري تري بيان فريمون. واكدوا سيو لو ماكسيموم تاسيستو باسكو نورمالمون مسيو في اورون باردون في اورون نورمالمون مسيو شاكوري هو اللي يشد لا بيوفيزيك تاع لا دوزيام اني وين اكسبليكي تري تري بيان. والحصه تاعها تفوت تري تري رابيد وما تكونش كاين هذيك الصموطيه. او كونترير سا فو دير يجي خفيف بزاف هذا لو بروف هذا وي اكسبليكي بيان كوم يفو. وصوالح اللي يقولهم في لو كور يطيحوا. دونك جانسيست اللي قد اسيستي اللي ما يقدش يروح يسمع لي فوكال لي زونجسترمون يسمعهم باش يروح ليكزامان. دونك ما تقدرش تروح ليكزامان بلا ما تكون قاعد بهذوك لي زونجسترمون صوالح اللي قايلهم باسكو كون تشوف لو كور تاعه تباه خاوي شويه. ça veut dire il n'est pas bien détaillé. روح ديريكتومون لا دوزيام اونيتي اللي غادي تحتاجوها اللي هي الديجستيف. الديجستيف رايحين تاخدو فيها توت لو سيستيم ديجستيف وين رايحين تتكلموا على لا ديجيستيون، تتكلموا على لي ديفيرونت اليمون كونستيتوتيف من لابوش حتى لانوس وين تتكلموا عليهم واحد بواحد. بون الديجستيف رايحين الاولى تاخدو بنفس الطريقه لاناتومي سي ان موديول كونستانت توجور، تاخدو لا فيزيولوجي توجور، تاخدو ليستولوجي تاع هاد لو سيستيم ديجستيف و سيت فواسي تاخدو لا بيوشيمي. وي في لا بيوشيمي تاع لو سيستيم ديجستيف رايحين تتكلموا غروسو مودو على كومون ديريج رايحين تتكلموا باردون رايحين تتكلموا غروسو مودو على لي فيتامين. داكوغ لي فيتامين هنا سي ان بتي بو c'est-à-dire c'est quelque chose شويه كيما نقولوا حنايا ديفيسيل باسكو رايحين نتحكوا على لي فيتامين ورايحين نتحكوا على لي زولغو اليمون. لي زولغو اليمون اللي هما لو زنك لو فير اكسيتيرا. دونك سي vous aimez laissez des commentaires juste au-dessous و الى راكم باغيين نexplique لكم ونعطيكم دي astuces كيفاش تحفظوا لي فيتامين وتحفظوا تاني لي زوليغو اليمون باسكو اللي ما يديرش عفسه يحفظ فيها. وعندي واحد العفسه تري تري بال صافي دير تقدر تساعدكم وتصوفيكم في ليكزامان نتاعكم. دونك ليسي دي كومونتير الى عجبتكم كيما نقولوا حنايا طريقه الشرح وكاع ليسي n'hésitez pas vous demander et je serai inchallah ça veut dire je serai présente d'accord on dit le maximum نديرلكم des vidéos explicatives. bon هذه هي pour la digestif la durée تاعها قلت لكم généralement هي 3 semaines je pense مدونا وين digestif خفيفة d'accord unité خفيفة سهلة و elle passe très vite و voilà هذه هي. نروحوا الurinaire تاني urinaire elle est très simple si voilà donc elle est très simple تاني رايحين نتكلموا فيها على l'anatomie du système urinaire. le système urinaire ما فيش بزاف فيه les reins فيه les uretères فيه la vessie وفيه les urètres. donc c'est حاجة très facile ça veut dire ou simple ou يجي شغل très courte. elle passe très vite. فيها l'anatomie تاعها d'accord فيها la physiologie نتاعها elle est simple فيها l'histologie نتاعها تاني elle est très simple و cette fois-ci راح يكون عندكم تاني la biochimie في الurinaire. نروحو directement للجينيتال. génital هذه c'est une unité اللي مدولكم فيها 5 semaines je pense راني عاقله مليح.
المهم جينيتال يكون فيها تقرو تاني لا ميم شوز، تقرو على كيما نقولو حنايا على لي سيستيم دو ريبرودكسيون. داكوغ. دونك تحكو على ça veut dire le système sexuel تاع لا فام و تاع l'homme، تحكوه عليه بجميع الأجزاء. دونك هنا تاني راح يكون كاين ان تي بي. دونك ننصحكم جوست في التي بي il faut pas être shame كيما نقولو حنايا. دونك ما لازمش الواحد باسكو سي د لا ميديسين دونك تقرو فيها اي حاجه. دونك اسيي باش تنوضو نورمال عادي، تبريزونتو بوندون لو تي بي وتهضروا وتسقسوا توجور، وهذه هي. دونك ما كانش حاجه تدعو الواحد باش يحشم ولا حاجه. المهم هذه لونيتي هادية تاني فيها كما قلت الاناتومي، فيها الفيزيولوجي، وفيها تاني الهيستولوجي، وفيها كذلك البيوشيمي توجور تقعد بريزونت. نروحو لا ديرنيير اونيتي ان شاء الله اللي غادي تدوها اللي هي النورو لو سيستيم نيرفو، وين رايحين تكون شويه لونيتي حنا بريساونا داكوغ شويه في لا دوغي وين ما عطاوناش بزاف. نورمالمون هي يكون فيها 7 سيمين، دونك حنا مدونا 5 سيمين، دونك بريساونا شويه في لو طون. ولكن النورو تاني الي تري سامبل داكوغ، جوست الواحد اللي قلاه يفهم فيها صوالح ماشي غير يحفظ. المهم فيها تاني الاناتومي، فيها لا ميم شوز الفيزيولوجي، وفيها لاخر بصح ست فواسي راح تقرو في النورو رايحين تقرو البيوفيزيك. داكوغ رايحين تقرو البيوفيزيك، وين بيوفيزيك رايحين تتكلموا على فوالا رايحين تتكلموا على لوديسيون، رايحين تتكلموا على لو سون، رايحين تتكلموا على بزاف صوالح في النورو. و فوالا دونك هي الي ان بتي بو لونغ، مي ليق الواحد يعرف فريمون يقسم الوقت تاعه تري تري بيان. داكوغ. on passe maintenant les 2 modules. بعد ما تكملوا لي 5 unité اللي حكيت لك عليهم هادوما كاملين، تكملوهم وتختموها كيما نقولوا حنايا، تروحوا ديريكتومون لي 2 موديول. هادو لي 2 موديول جينيرالمون الا كان كيما نقولوا حنا ما كنتوش اون روتار يديروا لكم النورو وحدها، ومن تكملوا النورو تروحوا لي 2 موديول. الا كنتو اون روتار طول الصباح تقروا النورو والحشية تقروا لي 2 موديول ليسونسيال كيلكو سوا، رايحين تقروا لي 2 موديول هادوما. في اخر العام يعطوكم جينيرالمون 3 سيمين 15 جور بور لاخر لي كور و 1 سيمين بور لا ريفيزيون ليسونسيال. لي 2 موديول اللي هما جينيتيك و ايمونو. الجينيتيك نجم vous restez à la maison وتقضب لي كور تاوعك تفهمهم غاية داكوغ، تحفظهم وصلت على النبي. صافي دير ما تغبن روحك، ما دار تروح تاسيستي ما والو. هذه من جهة الجينيتيك. في الجينيتيك شا غادي تقرو حاجة بسيطة جدا، غادي تقرو لاديان لاغيان ولاغيان ديجا راكم قاريينه ديجا في التيرمينال لاديان وفي البروميير اني ديجا لاديان لاغيان. تحكوا على تاني الكاريوتيب اللي هي صافي دير توسكي عدد الصبغيات وكذا ومنا. دونك حاجه طري سامبل. تحكوا على لا ترانسميسيون دي مالادي ميديليان اكسيتيرا. دونك ليسونسيال حاجه سهله. كوفيسيون تاعها 2. ليمونولوجي هنا ننصحكم في سبيل الله لاخاطرش انا جي في اون فوت. لا فوت اللي درتها هي اننا حنا قريناها افيك نورو، دونك اون بازي كاع البرومو بازا على نورو وخلينا هادو ما كناش نروحو ناسيستو. جينيتيك ما تاسيستيهاش ماشي ان بروبليم، سي با ان بروبليم، مي ليمونولوجي il fallait تاسيستيها. سي ما تاسيستيهاش راك غير كيما نقولو حنايا تغبن في روحك. هذا مكان نعطيكم علاه اللي قالكم تاسيستوها. لا بروميير دي شوز لو كان تروح دروك تطلع على لي كور دو ليمونولوجي تصيبهم خاويين. داكوغ سافو دير كوا راني نهضر على اورون تصيبهم خاويين. سافو دير لو كور il n'est pas riche. سافو دير تجي تقرا الكور على اساس راك باغي تفهم شراهم يقولوا، ما تصيبش لي ديتاي، تصيب رؤوس اقلام، وهذوك رؤوس الاقلام غير البروف اللي دارها يفهم هذوك رؤوس الاقلام.
البروف اللي فاهمها. بصح نتايا كوم étudiant لا بروميير فوا تعرف واحد الصوالح ما غادي كيما نقولو حنا ما تكونش عندك كيما نقولو تحس الكور كوم سي ما فيه غيان دو غيان. الوغ وتصيب دي شيما بزاف وهذوك لي شيما غير هي اللي تفهمهم كون ما تجيش هي تاكسبليكيهم لك ما تنجمش تافونسي. الوغ لا شا لازم لك تدير من الاولى ما لازمش تغبن روحك تروح تاسيستي الكور وحده. سي كنت تسكن بعيد ولا ما تنجمش تجي تاسيستي كل يوم شدير لك تسمع لي فوكو ما تسمعش لي فوكال وما تاسيستيش لو كور. دير في بالك بلي ما غاديش تبلعها يا لو كان طير ولا تنزل داكوغ. دونك ولا كنت ديجا سيونتيفيك ولا حدك لو ماكسيموم تدي 10 تدي 9 تدي وما جا وراه وما تقولش بلي سهل وما يسهلوش يديلك الاخر امدي تاع الايمونو تنخلع في حياتك. دونك الفالي الواحد ما يغامرش بروحه. دونك هذه هي ما لقش تغامروا برواحكم هذه هي. دونك تقبض لي مينو تروح تاسيستيها لو بلو نورمالمون بوسيبل تحكي لك على لو سيستيم امونيتير. دونك ديجا تا بري اون ايدي في التيرمينال. المهم تروح تدي كيما نقولوا حنايا لي مينو تاعك تاسيستيها خف خف وتجي مهود باش تيفيتي على روحك داكوغ. باسكو كاين بزاف ناس نقولها لكم ونعاودها لكم على جي لي مينو دخل غاتخاباش. كاين ناس داو فيها 4 داو فيها 3 داو فيها. دونك علاش على خاطرش علاش ما كانش يروحوا ياسيستو. دونك ناكد لكم على هذه النقطه انه ليمونولوجي نلقاكم تاسيستوها. اما جينيتيك اللي يبغي اسيستي واللي ما يبغيش يشوف روحه قادر انه يريفيزي في دارهم يريفيزي في دارهم لو بلو نورمالمون بوسيبل يعني مكاش مشكله. Et à la fin, je vous remercie toujours نقولكم حاجة سي الواحد عنده ان بوت في راسو اسيي انك تبقى توجور عقاب هذاك لو بوت تاعك. على بروشان تهلاو في رواحكم.